السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نحاولوا نشوفوا البارتي الثانية من لوغمونطاسيون. هاد البارتي الثانية عندها علاقة باللوغمونطاسيون د كابيتال باش لانكوربوراسيون دي ريزيرف، يعني من لاكتيف نيت ديالنا ما غادي نشريو لا لي زاكسيون، ما تكونش ليميسيون، ما تكون حتى حاجة. يعني غادي ناخدو لي ريزيرف اللي هما ديجا داخلين في لاكتيف نيت ديال لا سوسيتي وغادي نزيدوهم في الكابيتال. غنشوفوا هاد ليكزومبل هذا. عندنا واحد لا سوسيتي لاكتيف نيت ديالها هو فيه مليون درهم، فالور نومينال 100، دونك غادي تعطينا نومبر دي زاكسيون هي 10000 اكسيون. من بعد عندنا لي ريزيرف ليغال 80000 درهم، لي ريزيرف ستاتوتير 620000 درهم، و ريزيرف ليغال هي 500000 درهم. بالنسبه لي فري دوغمونطاسيون 6500 هادو كيدخلوا في لي زيكريتور كونطابل، في ليكريتور كونطابل في الجورنال فاش كنديرو لونجسترومون كونطابل ديال هاد l'augmentation de capital. بالنسبة لا سوسيتي décidé d'augmenter le capital par incorporation des réserves légales، يعني كاين ريزيرف فاكولتاتيف خداتو بغات تزيدو الكابيتال. شحال عندي انا في الريزيرف فاكولتاتيف؟ عندي 500000. دونك السؤال الاول قالولك حدد لينا لا فالور دو لاكسيون افون اي ابري l'augmentation de capital. غادي ناخدو لاكتيف نيت ديال لا سوسيتي كامله وغادي نقسموه على لو نومبر دي زاكسيون اللي هو 10000 اكسيون، غادي نلقاو بانه 220000. يعني غادي نجمعو الكابيتال، ريزيرف ليغال، ريزيرف ستاتوتير و الريزيرف فاكولتاتيف، يعني لاكتيف نيت كامل غادي يعطينا 2,200,000، وغادي نقسموه على لو نومبر داكسيون اونسيان اللي هي 10000، غادي تعطينا 220 درهم. دونك لا فالور après la valeur d'action avant l'augmentation de capital هي 220 درهم. بالنسبة لثاني سؤال اللي هو كيطلبوا لنا لا فالور، لا لو نومبر d'action، la valeur de l'action، عندي خطأ هنا، la valeur de l'action avant l'augmentation de capital est، لا عفوا، فهاد السؤال هذا طلبوا لنا la valeur de l'action après l'augmentation de capital. كنعرفوا بان لو نومبر ديال لي زاكسيون قبل l'augmentation هو 10000، وغادي نزيدو عليهم 5000 ديالاش جبناها من لي ريزيرف فاكولتاتيف 500000، غادي نقسموها على 100 غادي تعطينا 5000، يعني 5000 اكسيون. ها هي الريزيرف فاكولتاتيف مقسوم على لا فالور نومينال غادي تعطينا 5000 اكسيون، دونك نومبر دي زاكسيون. Donc la valeur de l'action après l'augmentation de la capital غادي ناخدو مرة أخرى، غادي ناخدو l'actif net ديال لا سوسيتي، يعني شي ديالها مقسوم على لي نومبر جداد د لاكسيون جداد، ولا نومبر داكسيون قدام هي 10000 زائد 5000 كتعطينا 15000، دونك هي 146066. دونك في السؤال اللي قبل في البارتي الأولى كنقلبو على الدغوا دو سوسكريبسيون. دابا غادي نشوفو le droit d'attribution. Non, la valeur avant l'augmentation de capital ناقص la valeur après l'augmentation de capital غادي نديرو 220 ناقص 146.66 غتعطينا 73.34. Donc pour avoir une action nouvelle، يعني باش ناخد اكسيون جديده il faut déjà avoir deux actions، يعني من خلال هذا لو رابور داتريبيسيون اللي درنا فيه لو نومبر داكسيون جداد مقسوم على النومبر داكسيون القدام كتعطينا 1/5. يعني باش ناخد هنا 1/2 ماشي 1/5، يعني باش ناخد اكسيون جديده خص يكونوا عندي ديجا جوج ديال لي زاكسيون، هنا خطيت ماشي 5، هنا غنديرو جوج، يعني خص يكونوا ديجا عندي جوج لي زاكسيون قدام، عاد غناخد وحده جديده من دوك لي زاكسيون جداد. باغ كونطخ في الدغوا ديال سوسكريبسيون يعني خص ضروري يكون عندي هاد الشرط، يعني يكون عندي القدام اللي يخليوني شحال غادي ناخد في الجداد زائد البري ديميسيون، يعني خصني نخلصهم. هذا هو الفرق ما بين دغوا سوسكريبسيون و اتريبيسيون. من بعد غادي نشوفو دوبل اوغمونطاسيون، يعني باش كنديسيديو اوغمونطيو بهم جوج، لاتريبيسيون و سوسكريبسيون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.